السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج بغي راسك بودكاست في موضوع جديد، موضوع زوين. كيفاش تقضي الوقت في الفراغ. أنا حمزة في هذه الحلقة. حمزة بغي راسك غادي تهضر لنا إن شاء الله على حسب هذا الموضوع هذا. غنسولك مجموعة الأسئلة وإن شاء الله مرحبا وشكرا بزاف على الاستضافة. مرحبا. حمزة، عندي السؤال الأول، يعني شنو هو الشعور ملي كتضيع الوقت ديالك بدون فائدة؟ الشعور ديالك الصراحة شحال هادي فاش كانت عندي 15 عام 16 عام كنت كنضيع الوقت ديالي في الفراغ حيت ما كنتش عارف. ولكن حاليا فاش دابا عندي 23 عام كنفكر انني في ذاك الوقت كون ما ضيعتوش في الفراغ او تعلمت فيه مثلا شي سكيل جديده او كنت داخل فيه غير لاصال كذا، كنت حاليا مثلا كنت داخل لاصال كنت حاليا غتكون عندي فورمه واعره. كنت ما ضيعتش الوقت ديالي في الفراغ وانا عندي 15 عام كون لحد الان كون ما عرفتش ندير. عندي شي مشروع كبير، عندي شي 3 اللغات، عندي شي 4 ديال السكيلز اللي نقدر ندخل بهم فلوس. دونك هذه واحد الحاجه ملي كتجي تقول للدراري تيصاحبوك راه غير كتبغي تنصحهم ولا تبان واعر ولكن هذه راه حقيقه حتى نقولها لك انايا حيت انا دزت منها. فهمتي؟ غيجي واحد الوقت غادي تندم، غادي تقول انا ما ضيعتش الوقت ديالي في ذاك الوقت واستفدت منه كذا. وفهمتي هذا تمام. الوقت من ذهب، الوقت من عنده واحد الدور كبير بزاف، ما كيعرفش ما يعرفش بالحق ديالو الا اللي مجرب بصح. تمام. كاين واحد السؤال اخر اللي مهم حتى هو، شنو هي الاشياء اللي كتسرق لك الوقت ديالك حتى كاع ما كضرب لها بزاف؟ من الاشياء اللي كتسرق الوقت هي اول حاجه التليفون، ثاني حاجه نقدر نقول رفاق السوء، ثالث حاجه الدريات. التليفون كتبقى شادو مواقع التواصل الاجتماعي سكرولي كذا الى اخره ما كتستافد والو. ثاني حاجه واللي هي رفاق السوء، ما كاين والو، ما كتستافد مع دوك الدراري والو، كتكون جالس في امان الله كيصوني عليك اجي نخرجوا ونمشيو ندوروا في المدينه ولا نتبعوا الدريات. ثالث حاجه الدريات، كتبقى غير تابع الدريات. نقولوا واحد عطاتك النمره كتجي كتبقى داوي معاه في واتساب، كتضيع شحال ديال الوقت وشحال ديال المجهود في الخوى الخاوي. تخيل هذا الوقت كامل الا شديتيه وعطيتيه في واحد الخدمه اولا في واحد السكيل اولا مثلا حنا نقولوا غير لاصال، تخيل شنو الاستفاده غتكون. تخيل دابا انا من 2015 كانت عندي 15 عام ولا كذا وانايا خدام في واحد السكيل، مثلا نقولوا الكود، يعني بروغراماسيون. كون في ذاك الوقت اللي كنت انا غير كنخرج ونلعب وندور ونضيع الوقت في الفراغ، كل لحد الان وانا مخصص ذاك الوقت ديال الفراغ كنمشي ما كنضيعوش في الفراغ، كنمشي كنخدم ديك السكيل في قهوه اولا في مكتبه اولا وتنبقى خدام على داك السكيل. تخيل دابا شحال من عام غادي 10 سنين وانت خدام في واحد السكيل بجانب القرايه ولا بجانب، تخيل يعني ديك السكيل دابا راه كنا خدام بها ما حتاش نقراو. خاص الواحد يعمر الوقت ديالو. خلاص ما تضيعش الوقت ديالك في الفراغ. مثلا انا هز التليفون واحد الساعه كنسكرولي، ديك الساعه نقدر نشد نقرا فيها كتاب غادي نوعي راسي، غادي تكون عندي ثقافه اكثر على مدن، على اي كتاب كيف ما كان، علاش كيدوي على المال على الاستثمار. ماشي هي انك شاد الوقت دابا خايل دابا انت ما كتندمش شحال هذيك انت ضيعتي وقت، ما كتندمش، كتقول كون هذاك الوقت استغليته ضروري. يعني هذه هي الحقيقه. ما تبقاش دابا تسمع هذه الهضره وغتقول غنبدا، خاصك تبدا، ما تبقاش تضيع الوقت في الفراغ. دابا انا حاليا غير ساعه راه ضيعتها في شي حاجه، ما بحال خرجت ولا درت اولا كذا ولا بحال كنحس كيشدني الاكتئاب، تقول علاش ضيعت ديك الساعه في التخربيق. كون مشيت للقهوه تفرجت غير في شي بودكاست على شي موضوع اللي غيفيدني من بعد. احسن حاجه فريمون، لانه ولات عندك واحد الطاقه ايجابيه هي اللي خلاتك انك طاقه ايجابيه وعرفت بحال الحياه اش كتبغي. تمام حيت كتبغي تضيع كاين المصاصين الطاقه ايجابيه وكذلك الطاقه سلبيه. يعني هذه واحد الحاجه فاش كنضيع الوقت ديالي في الفراغ كنحس بطاقه سلبيه كندم من بعد. ولكن فاش كنضيع الوقت ديالي في واحد الحاجه ايجابيه كنبقى مرتاح. ملي كتجي تفكر راه كتلقى راسك ضيعتي الوقت في واحد الحاجه ايجابيه، مشيت لاصال ماشي كتابع دريه. فهمتي ما خصك تفهم. دابا غادي ندوزو لواحد الجزء الثاني هو اسئله عميقه لتحفيز التفكير. يعني هذا السؤال هذا اللي غادي نسولك
يعني ما السبب الحقيقي وراء اهدار الوقت، يعني تضييع الوقت؟ شنو السبب اللي كيخليك انك يعني اون جينيرال يعني نقدر نقول لك عدم الوعي، اللي ما كتكونش واعي. دابا الانسان فاش كيكون في ديك سن المراهقه ولا دابا حنا ما ندويش على الدراري اللي في سن المراهقه، راه كاين دابا حاليا دراري 30 عام كذا كندوز عليهم. مثلا القهوه اللي كنريح فيها انا كنمشي كنحط البيسي وكيبان لي واحد الشخص اللي 30 عام وشاد التليفون كيلعب فري فاير. واش انا شخصيا كنحتقرو، فهمتي؟ سي نورمال. ما غنقولش لا هذاك شو الظروف ديالو كيفاش ولا كتلعب فري فاير صاحبي ورا يعني هذا ماشي ظرف. زعما تقدر تقول لي انا فقير ولا راه بنات فاش كتدوي معاه في هذا الموضوع تبدا يقول انت ما عارفش انا حالتي. دابا هذا الوقت اللي انت كتضيعه بحال واحد باغي يجيه الرزق وتابع الدريات كيضيع الوقت مع الدريات، داك الوقت ما تنسى تضيعه في الجامع، دعي الله باش يسهل عليك. يعني هذا هو، ما تبقاش تضيع الوقت ديالك في الفراغ. انا شحال هادي فاش كتبدي لاشين ضيعت الوقت ديالي في لاشين، والحمد لله لاشين عطاتني من بعد. كون ضيعت داك الوقت ديالي مع الدريات اش كنت غنستافد دابا؟ حتى شي حاجه. يعني هذا هو خلاصه القول. وكاين واحد النقطه اخرى بغيت نقولها يعني في هذا النطاق، هذا الكلام في النطاق اللي هذه هو يعني كاين حتى الناس، كاين بعض الشباب كيمشيو يشجعوا الكره، يعني كيشجعوا الكره بدون هدف. غنقول واحد وهذا راه مشكل خطير. غنقول واحد الحاجه، كنت شفت واحد الفيديو ديال واحد الشخص اجنبي في واحد الريل في انستغرام، وضح واحد الفكره اللي صراحه واعره وغادي نقولها لكم دابا وغادي حتى تحس بالقلب. كان هذا الشخص هذا اجنبي ايطالي وقف حدا هذيك اللي كانوا فيها المجالدين ديال روما القديمه، هذيك ديال الدائره يعني اللي كانوا كيتصارعوا فيها المجالدين غلاديتر تيقولوا لها باللونجلي ديال الكومبا. راه كاينه فيلم كان تيجي الامبراطور كيما اللي ربح كياخذ الحريه ديالو. تمام. قال لك الامبراطوريين شحال هذه اش كانوا دايرين؟ كانوا شادين الشعب الامبراطور الروماني دايرين ليه هاد الحلبه، كيجيبوا ليه مجالدين وكيعطيوهم الخبز وكيخليوهم مشتين غير مع دوك المجالدين. شكون اللي غيربح هذا كذا تيبقاو جامعين في الحلبه، فهمتي؟ والناس اللي واعيين كيضربوا من اللور، فهمتي؟ باش نبقى نتمنى نكون وصلت لك الفكره. يعني لا هادشي معروف، لا راه بحال هكا وهي معروفه. حنا علاش باش نوضح لك، حنا واقع عندنا بحال هكا. علاش هما دايرين لنا كره، وعلاش اللعابه كيتخلصوا بزاف د الفلوس، فهمتي؟ الله ملاير سياسه بوليتيك وهاتي قلتيها سياسه بحال شي دري صغير كتعطيه سميتو كيعطيو واحد الكينه باش يبقى مخضر، يبقى تابع ويضيع الوقت في الفراغ، بينما الناس اللي واعيه كتخدم وكتضرب على راسها. هذا هو اللي كاين، هذا هي خلاصه شي حاجه باينه. ودابا كدوي مع شي واحد، هذا موضوع اخر غنهضروا فيه ان شاء الله في البرنامج ديال الراسي. وبغينا نسولوا باش كاع نخرجوا على موضوع، هذا موضوع اخر. غنكمل لك على نفس السؤال، يعني واش الكسل كيشتت الوقت، ممكن يكون سبب تشتت الوقت او شيء اخر؟ يعني سبب في التشتت، سبب في التشتت كما سبق ذكرت لك كاين عده اسباب، منهم التليفون، الدريات، كره كما ذكرتي انت. كاين بزاف ديال الاسباب اللي تافهه اللي كتخلي الانسان يضيع الوقت. راه ماشي مشكل ترفه، فهمتي؟ ولكن كاينين شي ناس كيرفهوا اكثر من الزياده. مثلا نقولوا انت كتقرا او عندك خدمه كتمشي. انا قوي كنت في لاصال ترينيت مع واحد الدري قال لي اتفق، قال لي انت تخدم من جوج الليل، قال لي يمكن سالي حتى 9 الصباح، ومع 10 مع 11 كنلقاه انا في لاصال كيترين معايا، عاد كيمشي ينعس ونفس البروغرام. يعني يكون شي واحد اخر عنده وقت ديال الفراغ وما ما غايمشي لا لاصال، ما غايمشي يقرا ما والو. يعني شوف الوقت ديالك كردو اي وقت ديال الفراغ. مثلا ديك الوقيته اللي غادي نمشي ندخل الانستغرام ولا غنلعب فيها فري فاير، نشد شي حاجه اللي غادي تفيدني. هل تعتقد ان الشعور بالفراغ هو نتيجه ام سبب لتضييع الوقت؟ يعني هل تعتقد واش تبان لك بان الشعور بالفراغ هو نتيجه هذا الفراغ هذا؟ بطبيعه الحال ماشي نتيجه ولا سبب تضييع الوقت. دابا سول اي واحد كيضيع الوقت غادي تقول ليه واش انت عاجبك راسك؟ هو غادي يقول لك ولكن في الداخل ديالو راه ما عاجبوش راسو، حيت عارف راسو كيضيع الوقت ديالو في واحد الحاجه
اللي ما غاديش تفيدو من بعد. هذا هو المشكله. علاش انت عارف راسك كتضيع حياتك وكتضيع واحد وقتك في واحد الحاجه اللي ما غادي تفيدكش من بعد، ومازال كتضيع وقتك في هذاك الشيء ما بغيتيش تبدل هذيك خطر ممكن يكون سبب نفسي. ممكن يعني ما نقولك ما عنده حتى علاقه بسبب نفسي، حيت عنده علاقه بعقليه. فهمت؟ ما انا صراحه لحد الان باغي ما عرفتش مثلا الواحد مثلا السبب الوحيد اللي كنظن كما هو الوعي. عرفت الوعي. ولكن مثلا نعطيك مثال، واحد يعني في كامل القوى العقليه هو عنده ادراك مجموعه من الامور، ولكن هو كيضيع الوقت ديالو بزاف. ياك كيضيع الوقت ديالو بزاف، واخا كيجي واحد كيدوي معاه كيبقى يضيع الوقت ديالو، يقدر يكثر زاد عنده يعني ولا عنده تضييع الوقت اكثر حده. كيبان لي انا نقدر نكون عامل نفسي. علاش عامل نفسي؟ يعني ربما باش كي كانوا يقولوا لي قبال، ولكن هذا ماشي سبب، هذا ماشي مبرر. كتبقى هذا مبرر، حنا غير كنقولوا زعما. ولكن شوف، سبب نفسي ما عنده حتى شي علاقه. كاينين دراري اللي معاقين، ماشي غير تمريض نفسي، معاقين وما كيضيعش الوقت ديالو في الفارغ. عرفت. المهم هذا يعني كاين مجموعه من الاسباب. كاين شنو نقول لك، ما صراحه انا ما عرفتش. فهمتي؟ ما يعني انا كنعطيك النصيحه، ولكن علاش انت ما كتبغيش تشدها وتخدم بها ما عرفتش. واش انت بغيتي تبقى الارض؟ ما عرفتش. يعني دابا انت نقدروا نديروا حنايا بحال واحد التجربه. كل واحد فينا ياخذ عام. انت غادي تضيع الوقت ديالك، داك العام كامل غادي تضيع فيه الوقت ديالك، وانا داك العام كامل غادي نتعلم فيه واحد سكيل جديده، او لا غادي نبدا نتريني فيه. ملي غيدوز داك العام غيجيو يقارنوا بيناتنا، غيلقاو انا عندي واحد الجسد اللي زوين وانت كلك شحمه وكذا. فديك الساعه انت ما غاديش تكون راضي على راسك، وانا غنكون راضي على راسي. يعني دونك الناس خاص انفيستي الوقت ديالك في شي حاجه اللي غادي تنفعك من بعد. شوف واخا ما يكون عندك والو، الا عرفتي كيفاش تانفيستي الوقت خاص تكون عندك واحد الورقه كاتب فيها جدول 2 3 4 5 الجمعه السبت، كلهم كاين اوقات وكل وقت شنو غادي دير فيه. هذه ما كاينش انسان ناجح ما دايرهاش باش يعرف الفرق. وزائد بالاضافه الى تنظيم الوقت، نقدر نقول لك كاين ناس نجحوا وما مديرش التنظيم ديالهم وقت 100%. نتحداك جيب لي شي واحد. لا ما فهمتينيش. كريستيانو بيل جيتس. لا ما فهمتينيش. ايلون ماسك. لا انا مع التنظيم الوقت، شي حاجه مزيانه، انا لا نقاش فيها. غير انا تندوي لك اللي مهم، اللي تنظيم الوقت راه مهم، ولكن اللي مهم بزاف هو انك تفوكسي على هذا لوبجيكتيف سكيل كما قلتي، وبلاتي نكمل، ويكون الفياق البكري. يعني الاستيقاظ باكرا والنوم باكرا. علاش الفياق البكري؟ لا هذا هو عندك الصح، ولكن نقدر انا مثلا كيعجبني كنرتاح في الليل، نقدر نانفيستي الوقت ديالي في الليل والصباح ناخذ راحتي. ولكن غالبا اللي كيفيق بكري تيكون. ولكن هذه تخربيقه. لا ماشي تخربيقه. لا تخربيقه ديال السهر، الدماغ ما التركيز وشحال بزاف ديال العوامل. 6 الصباح الناس ما تيواصلوا وانت باقي ناعس وكنتي في السينما قتلوك تماما. السؤال الموالي، يعني كيف ترى العلاقه بين اداره الوقت وايجاد معنى للحياه او الهدف منها؟ الصراحه هذا هو كيلعب واحد العامل ديال دابا الدراري ما عندهمش هدف. فهمتي؟ ما كاين دابا الدراري اللي تيقرا كيشد الباك ما كيلقاش خدمه تيفشل، تيقول لك انا بلاد ما عطاتني والو، تيبدا يندب بحال هكا وكذا وكذا. لا راه انت باقي صغير. فهمتي؟ راه واخا دابا علاش الكور احسن منا حنا؟ الكور ما عندوش ديك الفكره ديال لا انا كبير شرفت صافي. الكور كتلقى عنده 80 عام وباقي خدام على راسو، باقي الصحه مزيان، باقي كيستثمر الفلوس حتى تيموت. يعني ولكن واحد اسمح لي على قطعتك، كاين واحد النقطه في المغرب هو اللي كاين واحد المشكل هو اللي كيخلي ان الشباب كيقطع ليها شويه. حنا ما خاصنا نقول ما خاصش يقطع ليها يعني، فهمتي؟ ولكن من واحد الناحيه كيقول لك لا ما بقاش عندي حق. مثلا في بعض اسمح لي بعض الوظائف او بعد التوجه الدراسي كيقول لك حدود 30 عام. وهذا المشكل. هذه واحد الحاجه اللي تخربيقه، حيت دابا حاليا ربي عندهم 30 عام فوق. شنو المشكل؟ حاليا هذا موضوع اخر تا هو. حاليا كاين الانترنت، راه معظم الملايريه اللي كاينين حاليا راه ما قارينش، ما عمرهم دخلوا المدرسه. يعني هذه واحد الفكره اللي غلط. شوف لان يعني انا شديت الباك
تبعت واحد الحاجه ما عطاتنيش، ماشي نجي ونخبط وصافي ونبدا نضيع الوقت في الخوا، نتبع واحد السكيل اخرى ونعطي فيها وقتي. هذيك السكيل غادا تعطيني. كاين واحد الايه انا اللي كنت امنت بها وعاونتني بزاف وما عمرني ما وليس للانسان الا ما سعى وان سعيه سيرى. هذه الايه طبقتها، بقيتي ناعس كتلعب فري فاير ما عمرك غادي يجيك راسك تماما. كنت كتضرب تماره درتي هذه ما صدقتش، ناضتي ودرتي هذه غادي تصدق. ما يمكنش ما تصدقش، ما يمكنش ربي ما يضيعكش. غير هما كما قلت لك الوعي، بنادم ما تيقرا دين، بنادم ما عارف حتى شي حاجه غير تضيع الوقت كدوي معاه. لا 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 لا, لا. بارك عليه. الطائر ايضا تا هو عنده رزق، يعني تروح خماسا ورا الطائر تعود بطائر. كما قلتي الطائر كون بقى جالس يتسنى في الرزق غير ما يمكنش. تمام. بالنسبه دابا للاسئله المواليه، يعني الجزء الثالث اسئله عمليه. هل جربت من قبل وضع خطه او جدول يومي، وهل ساعدك ذلك؟ راه هي اللي قلت لك في البدايه. يا ما كان دابا بزاف ديال الناس كيكونوا ضايعين، كيكون ضايع في حياته، مثلا ما عندوش واحد الهدف في حياته. تنقول لك سير، حنا راه كاملين دزنا من المشكل هذا. سير سد على راسك في واحد البيت، تامل وقول انا اش كيعجبني. درتها ياك انا اش كيعجبني. مثلا انت كيعجبك الرسم، ياك انا كيعجبني الرسم، نقدر صافي انا الرسم باغي يشوف في حياتي كامله، ما سوقش بنادم شي يقول انا غنتبع الرسم، ولكن غنانفيستي وقتي في داك الرسم وغنبقى نانفيستي وقتي في داك الرسم ونخبط حتى واحد النهار غنوصل للعالميه. ولكن انا مختلف معك في هذه القضيه. بالنسبه للمهارات تقدر تقول لي كيكونوا تقدر تقول لي ان هذه المهاره في البلاد ديالنا ما واكلاش بزاف بصح ولكن هذاك الاختيار ديالك انت اللي اختاريتي الفن. لا دابا خاصك انت تعلم ديك المهاره كتعجبك. تقدر مثلا تمشي وتخدم في شي بلاصه اخرى تجمع فلوس وتمشي لاوروبا تبين اللوحات ديالك او لا تعرضهم. غير راه كاين بزاف تمام شو انسان خاصو ماشي ضروري غير يختار ديك الموهبه. كاينين هنا في المغرب راه كاينين شي متاحف تيكونوا تقدر تعرض شي صوره ديالك. يقدر يكون شي واحد شي نهار جا معروض مثلا يشوف اللوحه ديالك كتعجب بها، مثلا تختار واحد الموهبه. تختار انا عندي الفكره هذه، تختار واحد الدومين اللي قريب للموهبه ديالك كيصب في الموهبه ديالك. فهمتي الفكره ديالي؟ كيصب حيت كاين هاد القضيه انا لاحظتها. هو كاين دابا مواهب وعندهم علاقه بواحد الدومين. مثلا نعطيك مثال، مثلا الرسم على الجدار عنده علاقه بالسيبان ديكوراسيون، حيت كاين واحد العلاقه بيناتهم. ولكن بلاش كاين مثلا اللي كيدير التصميم راه عنده الدور ديالو. هذاك الشيء اللي كيدير بالطباعه وكذا كذا. اللي كيدير مثلا تفككين بزاف في المجالات. طايح شي واحد الفكره في دماغي. انت فاش تكون جالس راه كاين الحاجه اللي غتاكل بها خبيز، كاين الحاجه اللي كتسمى كهوبي. والله مثلا البريك دانسين هذوك الدراري اللي كنشوفوهم حدا الخزانه كيشطحوا كيتشقلبوا الى اخره. دابا الا فكرتي انت بعقلك، انت خاصك تفكر بعقلك، واش ديك الموهبه غتوكل لك خبيز في المغرب؟ لا دونك هذيك كتلوح الجنب كموهبه. غادي تشوف شي حرفه اخرى، والله شي حرفه اخرى اللي تكون تتعجبك وتانفيستي فيها. هادشي اللي بغيت نقصد. انا الفكره اللي عندي هو هذاك المجال اللي تختاريه يكون قريب لك المجال اللي فيه. واش فهمتي الفكره ديالي؟ فهمتك. ولكن مثلا واحد بحال الرسم هذا نقدر نقول لك موهبه، ولكن راه تقدر تاكل منه الخبز في المغرب. ممكن حيت كاينين سبيطارات، كاينين مساجد، كاينين ولا هادشي راه ولا عصري. الناس ولاو كيبغيو الديكورات يعني فهمتي بوسيبل. راه تقدر هوبي تاكل منه خبيز بجانب احنا خدمه ولا غير هي خاصك الواحد يركز على الموهبه. مثلا انا عندي الهوبي ديالي كفريلانسر، ماشي نتبع الفريلانسر، راه كنخدم كفريلانسر كنضرب على حاجه اخرى. تماما هادشي خاص يكون. من العادات التي لاحظت انها تضيع الوقت، يعني العادات اليوميه اللي كتضيع الوقت اكثر من غيرها. التليفون ولا التليفون هو اللي كيضيع الوقت. التليفون والدريات ورفاق السوق كما قلت لك في البدايه. اكثريه التليفون حيت ولا فيه واحد الروبو اللي كيشدك. فهمتي؟ الا دخلتي الانستغرام ما كتبقاش باغي تخرج. داكشي علاش انا انستغرام نحيدو نهائيا. ندخلو في البيسي غير الكونت ديال القناه، كندخل كنتشيكي كنجاوب الناس كنخرج في حياتي صافي. مهم. ندوز السؤال الموالي. ما هي الاشياء التي تحب ان تقوم بها لكنها
تهمل بسبب تضييع الوقت في امور اقل اهميه؟ شوف، واحد جوج الحوايج اساسيين ضروري خاصهم يكونوا في الحياه، وهذاك الوقت ديال الفراغ اللي مثلا كتضيع فيه كيخليك ما ديروش، واللي هما واحد الحوايج ماشي اللي صعاب ما كياخذوش من وقتك اصلا بزاف، اللي هي الصلاه والصلاه. الصلاه هي تيسير الحياه، هي العلاقه مع الله سبحانه وتعالى، تيسير الحياه كتكون العلاقه مع الله مزيانه اللي طلبتيها تقدر تحقق ليك، فهمتي؟ ماشي تتبغي حاجتك عاد كتنوض تبدا تطلب في الله. كما كنقولوا الصلاه عمود الدين، الا حيد العمود كطيح الدين. دونك الصلاه حاجه اساسيه، وكيف ما قال الرسول صلى الله عليه وسلم اللي ما كيصليش راه مات كافر. يعني هذه واحد الحاجه خطيره، هذه واحد الحاجه اساسيه ما خاصنيش ندوي عليها نقول كثير. ولا صال كذلك، لا صال ماشي ضروري تدخل الحديد ولا كلش كيعجبك، غير هو تحرك تهلا في صحتك، كل ماكله نقيه، فهمتي؟ راه دابا الانسان فاش كتقول ليه كل ماكله نقيه ولا ولي انا ما عنديش فلوس انا فقير، ولا فاش كتجي انت مثلا الطاكوس بشحال داير؟ 30 درهم 35 درهم 40 درهم 40 درهم واش ماشي غتاخذ بها الطاقه، غتاخذ بها الخيس وغتسلقهم الطرق بزاف ماكله صحيه. يعني بلاد تبقى تقول واحد الهضره اللي لا علاقه لها بالواقع، فهمتي؟ الصحه ديالك والصلاه. تمام. دابا حاليا ندوزو جزء الموالي، اسئله الفيزياء. السؤال الموالي: لو انك استثمرت وقتك بشكل افضل، ما الامور التي كنت ستنجزها الان؟ الصراحه بزاف الحوايج. دابا تخيل مثلا فاش كانت عندي 15 عام لحد الان 23 عام، كنت من 15 عام كنت بقيت شاد في لاصال، بقيت شاد في واحد السكيل لحد الان. الكره دابا عندي فورما، الكره دابا شاد في ديك السكيل مزيان، وديك السكيل كره كندخل فلوس. يعني ما عمرك تحتقر سكيل. بحال واحد السيد انا كنعرفو كبير شويه في العمر، عنده سكيل ديال شنو هو ديبلوم عادي ديال الضوء، هو انفيستي وقته في الضوء، فهمتي؟ في هذا السكيل على فوكس مزيان على هذا السكيل، غادي يضيع الوقت ديالو في هذا السكيل. انت ولا حريفي بروفيسيونيل حاليا دير كورس كيجيو عنده دراري رجال كبار. كاينين شي ناس كنعرفهم انجينيور داخل، علاش تضيع الوقت؟ ما تضيعش الوقت في انجينيور. كاين كاع ما كتسمى ديال الوقت سي حمزه، لا راه استثمار وقت. تخيل معايا واش واحد انجينيور وداخل كيفاش يتعلم يصايب الضبط تماما لانه باغي شي حاجه يزيدها، يعني ما ضيعش وقته في خوف. هاد السيد هذا لقى كورس اونلاين في البي سي. هاد الكورس هذا داير 10000 ريال، عنده 4000 درهم، حسبها 10000 ريال ضربها في شحال جميله. يعني ما عمرش واحد يقدر شي حاجه يقول لي هاد السكيل راه تخربيقه ما تجيب لي الفلوس الاول. عز لي بحال النماذج بطبيعه الحال عز لي بزاف النماذج اللي كيعطيو واحد الطاقه ايجابيه والناس مزيان تستلهم من السؤال الموالي هو: هل هناك شخص او نموذج تلهمك طريقته في استثمار الوقت؟ شخص يعني الصراحه زعما شي شخص اللي موتيفاني حتى انا هو حيدك او يعني صراحه انا درت اصلا انا فاش بديت انا اصلا التخربيق هادشي كامل، هادشي ديال ما تضيعش الوقت وكذا، هادشي انا كنت كنتصنتو اولا كنسمعوا واحد القنوات ديال الناس كانوا كيقولوا الهضره شحال هادي، انا كنت كنقول هادشي خربيق، ولكن حاليا ندمت حيت عرفت ان هادشي راه بصح، فهمتي؟ هذاك الشيء علاش كنت انا تنحس بواحد الحرقه، فهمتي؟ كان غير بنادم اللي ضيعش الوقت ديالو في الفراغ. بزاف ديال الناس اللي ناجحين تبارك الحال في حياتهم اللي كانوا شحال هادي دابا راه المقطع في مواقع التواصل الاجتماعي منهم ناس ناجحين، فهمتي؟ ناس ناجحين، فهمتي؟ حيت انا اصلا راه فاش كنت نتفرج شوف فاش كانت عندي 15 عام يعني ما بقيتش شخص عادي مثلا حاليا اللي كتفرج فيه وكيعجبك في الطريقه ديالو ما كيضيعش الوقت وعنده واحد المهاره اللي زوينه ونجح، يعني نجح بزاف، كيدخل فلوس بزاف ومزيان. الشخص نقدر نقول لك ما دابا انا حاليا ما عندي حتى شي شخص كيموتيفيني، انا كنموتي راسي في راسي، غير هو كنت كنتفرج بطبيعه الحال في بودكاستات مثلا بحال شي واحد
قناه المعروفه ثمانيه بحال هذوك المواضيع اللي عندهم علاقه بتطوير الذات النجاح بحال هكا. بالنسبه للسؤال الاول هو يعني ما اول خطوه بسيطه يمكنك القيام بها لتبدا في استعاده الصوت؟ خطوه بسيطه يمكن يدير باش واش غنقول لك، انا ما كرهتش نرجع ل 15 عام ونبدا نطبق في هادشي اللي كنقول لك انا دابا. وراني دابا حاليا ما عرفتش عندي، فهمت؟ يلا تخيل يعني ما عرفتش 10 سنين من حياتك ولا كذا ضيعتي في الخير، كنت بداتي فيها مثلا غير صار مسكين راه شي غير فورما ما تقدرش تحكرها. فورما عندك فورما زوين ما تقدرش تحكرها، راه فورما الا عرفتي كيفاش تانفيستي ممكن تقدروا مع شركات ديال الفاشن تمام. لان الواحد اللي عنده فورما زوينه راه كيبغيو الناس يديروا لهم اشهار، كيبغيو لهم بزاف ديال الحوايج ولكن انت الطريق خاصو ماشي غير الفورما ديالو قاد بصافي، خاصها طريقه التكلم يكون عنده هذا الشيء علاش نقول لك انا كنقول لك انفيستي في راسك، القرايه كتوعي راسك، كتولي عندك شخصيه زوينه، يعني يكون قراءه علم النفس شويه فين ما مشيتي كتولي ناجح. خاص الانسان اللي بدير في رايي انا بهذا الشيء كيبان لي ما عرفتش نقدر نقول غلط، خاص الانسان يكون يقرا علم النفس لانه مهم بزاف. علاش مهم؟ حيت مثلا بغيت واحد مع المدير ولا انت خاصك تعرف تقرا ليه التحركات ديالو، ماشي عيب دابا كيفاش كيدوي، واش تعرفي واش مقلق ولا لا، غير من طريقه التكلم ديالو. هنا كدير واحد الجزء النقد باش انك تعرف طريقه التكلم اللي غدوي معاه، بس لان كل واحد الطريقه ديالو كيفاش. راه هادشي علاش نقول الناس قراو كتب، راه واخا تكون امي ما عمرك دخلتي المدرسه ولكن تلقى في راسك راه كاينين كتب ديال كيفاش تدوي، كتب ديال كيفاش تستثمر فلوس، كتب ديال كيفاش شي فكان ما كانش كتاب. كاين واحد القضيه انا كنديرها دابا حاليا وغادي دابا جاتني واحد الفكره راه ندير ديما باش ندير الوقت ديالي باش ندير الوقت ديالي وانما كنستثمر حاجه سهله. واتساب بيزنس ميطا دير اي معلومات ومن هنا كما قلت الامور ولات سهل. تقدر مثلا كتاب كامل مثلا كتاب فيه البيتر تقدر تمشي على شات جي بي تي تقول لي عطيني التلخيص ديالو ماشي قرا هذا الشيء، هذا راه من الاحسن تقراه انت كامل، من الاحسن تقرا باش تشوف هذاك الشيء اللي تجري. المهم تقريبا جميع الاسئله جاوبتيني بطريقه يعني اللي زوينه حمزه. بكل صراحه حمزه استمتعت بالحضور ديالك، واكيد حتى الجمهور اللي كيشوف فينا دابا ولا غيشوفنا حتى هو استمتع بهذه المعلومات، المعلومات زوينه لان بكل صراحه استمتعت باللي سمعتها وعطيتني واحد الطاقه ايجابيه فريم وتاثرت بكل صراحه. وباغي ندوي مع الجمهور اللي كيشوفنا دابا يعني ان شاء الله غادي تشوفوا معنا حلقات زوينين اللي غيعجبوكم بزاف. ممكن انكم تحطوا لنا مواضيع اللي باغيينهم تعجبكم بزاف وبغيتو تسمعوهم وبغيتو حنا نبحثوا عليهم ونهضروا عليهم بالحرقه ديالنا في الحلقات اللي غيكونوا جايين. تبارك الله عليك.